توكلنا على الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد الموضوع عندنا اليوم ديال هشام وخديجة. شوف خديجة بنتي، درتي مستحيل اللي ما عمر شي واحد دار ولا شي وحده دارتو. الله عم سيدي ربي يتقبل لك الحسنات ديالك، والله عم سيدي ربي يشافيه. داك الدري باقي صغير وبغيناه وعزيز علينا، ماشي عزيز علينا وبغيناه وداخل قلوبنا، وسبحان الله بديك الابتسامة اللي دائما على وجهه واصله فيه مسكين العظم ومريض وما عالم به الله سبحانه وتعالى. وانت اللي حاضيه وانت اللي تتشوفي فيه راه احسن عوانك بنتي. الله يعمل سيدي ربي يشافيه وينزل عليه ساكنة الرحمة ان شاء الله. الله يعمل سيدي ربي يشوف من حالكم بجوج، انكم باقين صغار كاملين، بقى فينا بحال واحد من ولادنا وكتر كاع، ماشي بحال واحد من ولادنا، راه ولدنا نيت، راه ولد المغرب وولدنا، ياك سمعت. الله يعمل سيدي ربي يشافيه وينزل عليه العفو ويشافيه، وان شاء الله بجهد الله ورضات الوالدين سيدي ربي ما غاديش يخيب ليك الاجر ديالك، وغادي تشافى ان شاء الله، وغادي باقي غادي تعيشوا وباقي غادي تخرجوا وتدخلوا. والله يعمل سيدي ربي يشافيه من عنده، ماشي من عندنا حنايا، حنا غير السبب، غير تنديروا الدعاء. الله يعمل سيدي ربي بنتي يشافيه وينزل عليه الرحمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.